السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل صلاة وأتم تسليم. صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وتريمان. هل تعرفون من هو هارون الرشيد؟ هذا خليفة عباسي شهير، كان يقف وينظر إلى السماء، إلى السحب المجتمعة المحملة بالأمطار، ويشير إليها بيده، يقول: أمطري حيث شئت أن تمطري، والله أن خراجك سوف يصلني. ويقول ذلك لكبر واتساع رقعة الدولة الإسلامية، ملك ما بين المشرق والمغرب. هارون الرشيد خلف أبناء، ومن ضمنهم ولد سماه المأمون، وكان هذا المأمون مصاب بمرض أكل التراب، حمانا الله وإياكم وكرم هذه الوجوه. وهذا المرض يعرفه الأطباء نتيجة في نقص في فيتامينات ومعادن الجسم، فيعوض ذلك بأكل التراب. كبر المأمون ولا زالت هذه العادة وهذا المرض مصاحبا له. والنفس كالطفل، إن تهمله شب على حب الرضاع، وإن تفطمه ينفطم، فخالف النفس والشيطان وعصهما، وإنهما ما هواك النصح فافتهم، ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. وكما قال المتنبي: لكل امرئ من دهره ما تعود، فاحذر أن تتعود على سوء، وتعود على طاعة وخير حتى تلقى الله عز وجل. مات هارون الرشيد وتولى الخلافة من بعده المأمون، ولكن كان المأمون يتعيد من نفسه، يتحرج. تصوروا خليفة يغسلون له التراب ويضعونه في صحون راقية وفاخرة ويأكله، نسأل الله السلامة والعافية. في زمن المأمون أوقف الفتوحات وجعل نصف ثروته لمن يجد له العلاج لهذا المرض وهذه العادة. وبدأ الأطباء يأتون من كل حدب وصوب يقدمون الوصفات والعلاجات، ولكن ما أراد الله له الشفاء والعافية، فأغلق على نفسه في القصر وجعل يبكي حتى سمع به أعرابي، رجل من البادية. وتصوروا كيف ستكون هيئة هذا الرجل: مغبر الثياب، حافي القدمين أكرمكم الله، ويجر معه البعير أغلى ما يملك. ذهب إلى القصر وربط بعيره وأراد الدخول، قال للحرس: أدخلوني. قالوا: ماذا تريد يا أعرابي؟ قال: عندي العلاج. قالوا: أنت عندك العلاج؟ جعلوا يضحكون ويسخرون منه. قال: نعم عندي العلاج، أدخلوني. وبينما هم يتجاذبون الكلام سمعهم المأمون وقال: أدخلوا نسمع ما عنده. وكما قيل أن المريض يتعلق ولو بقشة، نسأل الله السلامة والعافية. دخل هذا الأعرابي، نظر إليه المأمون، قال: ماذا تريد يا أعرابي؟ قال: عندي العلاج. قال: تهزأ بي، تسخر بي وأنا في هذه الحالة وفي هذا الموقف الذي لا أحسد عليه؟ قال: عندي العلاج. نظر لبعض الخدم والحرس، قال: أعطوا شيء من الثياب والأموال وأخرجوا. وبينما هم يخرجونه جعل يصيح: يا أمير المؤمنين، يا أمير المؤمنين. قال: نعم، ويحك، ماذا تريد؟ قال: عزمة من عزمات الرجال، أريد منك عزمة من عزمات الرجال على ترك هذه العادة. فنظر إليه المأمون وقال: قاتلك الله يا أعرابي، والله لا آكله أبدا. فشفاه الله كما ذكر ذلك المؤرخون. أحباب الكرام، ونحن في هذا الزمن بحاجة إلى عزمة من عزمات الرجال، عزمة من عزمات الرجال على المحافظة على الصلوات الخمس التي ضيعها كثير من المسلمين، عزمة من عزمات الرجال على المحافظة على صلاة الفجر في وقتها ومع جماعة المسلمين، عزمة من عزمات الرجال على المحافظة على السنن الرواتب. لماذا؟ جبرا للنقص والخلل الحاصل في الفرائض، ولأن يبني الله لك بها بيتا في الجنة،
ولأن تكون سببا لأن يحبك الله، لأن الله يقول في الحديث القدسي: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فإذا أحبك الله فتحت لك خيرات الدنيا والآخرة. عزمة من عزمات الرجال على ترك التدخين وما يقاس عليه من أمور نطهر المسجد عن ذكرها. عزمة من عزمات الرجال على ترك النظر إلى الحرام، على ترك سماع الحرام، على ترك التعامل بالحرام. عزمة من عزمات الرجال على حسن الخلق، على طهارة اللسان، على نقاء القلب. عزمة من عزمات الرجال على فعل ما يحبه الله ويرضاه وترك ما يغضبه ويسخطه. عزمة من عزمات الرجال على المحافظة على ورد من القرآن، وعلى المحافظة على أذكار الصباح والمساء، لتكون بإذن الله حصن لي من كل بلاء وشر ومكروه، ولأن أكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. عزمة من عزمات الرجال أن أكون كل يوم أفضل من اليوم الذي قبل. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا همة عالية وعزيمة صادقة، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أشكر لكم حسن استماعكم وإنصاتكم، وأسأل الله أن يجعل ختام مجلسنا قوموا مغفورا لكم، قد بدلت سيئاتكم حسنات، وما ذلك على الله بعزيز. هذا والله أعلم، وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.